اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم والعن عذابهم أجمعين يا دائم الفضل على يا باسط اليدين بالعطية يا واسع المغفرة يا أرحم الراحمين اللهم إني أسألك الأمان يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم وأسألك الأمان يوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا وأسألك الأمان يوم يعرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام وأسألك الأمان يوم لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق وأسألك الأمان يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم اللعنة ولهم سوء الدار وأسألك الأمان يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله وأسألك الأمان يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه وأسألك الأمان يوم يود المجرم لو افتدى من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم ينجيه كلا إنها لظى نزاعة للشوى مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي مولاي يا مولاي أنت المولى وأنا العبد وهل يرحم العبد إلا المولى
يرحم المرزوق إلا الرازق
محيرا إلا الدليل. مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي. Tu es le clément et je suis le pécheur. أنت الغفور وأنا المذنب. Qui donc, autre que le clément, fait miséricorde sur le pécheur? وهل يرحم المذنب إلا الغفور. مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي. أنت الغالب وأنا المغلوب، وهل يرحم المغلوب إلا الغالب. مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا أنت الرب وأنا المرغوب، وهل يرحم المرغوب إلا الرب. مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي. المتكبر وأنا الخاشع، وهل يرحم الخاشع إلا المتكبر. مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي، مولاي يا مولاي. يا مولاي ارحمني برحمتك، ارحمني برحمتك، وارض عني بجودك وكرمك وفضلك، وارض عني بجودك وكرمك وفضلك. يا أرحم الراحمين، يا ذا الجود والإحسان والطول والامتنان، يا ذا الجود والإحسان والطول والامتنان، يا ذا الجود والإحسان والطول والامتنان، برحمتك يا أرحم الراحمين. يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا ليلة القدر، ليلة القدر قدامت بعيدة، ليلة ساكية، أشياء